السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في أحسن حال وأحوال. بالنسبة لي وجدت لكم فيديو جديد نتاع جينواز عادي اللي كنخدمو به les gâteaux tranches عاديين، نخدمو به cake roulé أو suisse roll، gâteau يعني roulé suisse roll، كيجي هائل ما شاء الله. نمشيو للمقادير والطريقة ديالو كي كيجي ما شاء الله، يترولا ما يتقرد ما والو، وبثلاثة المكونات فقط. نمشيو للطريقة. بالنسبة للمقادير عندنا هنا المقادير والطريقة. بالنسبة للمقادير عندنا هنايا 120 غرام ديال السكر، 120 غرام كذلك ديال الدقيق، عندنا بودر فانيلا واحد شوية ديال ال vanille، عندنا ألزا. هنايا غادي نديرو ألزا، نديرو 4 غرامات ديال ألزا، يعني النص ديال sachet حمر، ال sachet حمر يعني النص ديالها. وعندنا كذلك 4 البيضات. كنشدو البيض والسكر دفعة واحدة نطلعوهم حتى يتضاعف الحجم ديالو. السر ديال هاد الجينواز هو هاد البيض والسكر، خصو يطلعو مزيان، يدورو مزيان، يطلعو حتى يتضاعف الحجم ديالو ويعطونا واحد البيوضية باش نعرفو طلع غادي يبيض ويتضاعف الحجم ديالو كذلك. هذا هو السر ديال أي جينواز، هذا هو السر ديالو، خصو ضروري يطلع مزيان، يتضرب حتى يطلع مزيان. وبالنسبة أنا نقدر نخدمو، يعني ما نديرش ديك ألزا، يعني خميرة كيميائية نقدر أنا ما نديرهاش، ولكن اللي أول مرة غادي يديرها يعني ما عمرو دارها الجينواز، من الأحسن يديرو، لحقاش واخا يطيح لكم يعني ديك ألزا ولا خميرة كيميائية كتعاون باش يطلع، فهمتو؟ أنا فايت لي درتو هنا في القناة، يعني درتو بلا خميرة، يعني 3 المكونات فقط. وهذا الفيديو درتو خصوصا درت له خميرة باش تعرفوا الفرق إن شاء الله. كيجي هايل ما شاء الله. هنا درت داك بودر فانيلا ودرتو مع الدقيق ديالي وزدتهم على خليط ديالي البيض اللي طلعتو والسكر كذلك اللي طلعتو مزيان تضاعف الحجم ديالو. دابا شنو غادي ندير؟ نزيدهم عليه، نزيد داك الدقيق نخلط معاه يعني الفانيلا ونخلط معاه ألزا خميرة كيميائية كذلك، ونبقى نخلط غير من تحت للفوق وغير بشوية، غير بالما، ماشي spatule silicone، ونبقى نخلط من تحت للفوق. بالنسبة للعبار يعطينا طاوة يعني plaque ديال 30 على 40، يعني ما نقدر يعني غير تجانسنا خالص صافي نسرحوه في ال plaque. بالنسبة لل plaque هي هذه، ضروري ما نديرو papier cuisson أو ورق الطهي باش ما يلصقناش. كنمشي معاها هكا حتى كنساليوه وكنسرحوه بشي spatule أو أي حاجة، يعني plaque يعني طاوة 30 فيها العبار ديالها 30 على 40. وهاد العبار 30 على 40 نقدرو به نديرو به cake suisse roll، صافي نخدمو به يعني cake roulé. كنديرو غير crème fraîche كنطلعوها مع السكر والفانيلا، وكنديرو ال sirop شي sirop ونخلطو. نقدرو نعمرو مثلا لداخل بأي fruit الا بغينا، بغيتو ديرو fruit غير crème fraîche كتروليوه وتخلوه يشد راسو وكتقدموه، يعني كتفينيو ديرو crème fraîche من الفوق أو أي ديكور. هذا هو الجينواز ديالنا حصلنا عليه اللي طيبناه 180 درجة، خدنا الوقت 10 دقائق، يعني بالحساب 10 دقائق 180 درجة كياخذ لنا. بالنسبة للفران عادي تقدروا طيبوه، يعني ما تسخنوش الفران ديال الغاز نهائيا، كتدخلوه يعني الطاوة ديالكم ما تسخنوش نهائيا حتى كيطيب، عنده 6 دقائق تلقاوه طاب، يعني الفران يكون بارد. وبالصحة والراحة، ونتلاقاو في فيديو قادم إن شاء الله.